السلام عليكم مشاهدين المشاهدات. نقول لكم ندخل شويه المكازا وعندي واحد التليفون كيزرب غيزربكم شي شويه. انا زربانه وهو زربان. فوالا ندخل لكم المكازا وغتشوفوا داك التقد اللي تقديت لا كوريوزيتي. حنا دابا دائما ما ننسى ملي كنمشي في شي مكان كنبغيو كيف شحال الثمن شحال هذيك شحال. فوالا لا ولا ما عرفتيش تقولي هادشي واش غالي واش رخيص واش كيفاش عايشين كيفاش هادي. دوك غنوري لكم شي حاجه باش تعرفوا ولا فرونس كيفاش يعني كيفاش واش الثمن رخيص واش غالي واش مزيان واش ماشي مزيان. انتما دابا يلاه بديت كندير هنا في هاد نقصت البنات كنت صور شي ساعه نقصت، ولكن هاد التليفون عندي شويه زربان خصني نصوبو كيزرب شي شويه. انا ديجا كنصور بالزربه هو كيزرب تلاقينا. دوك انتما لي غاتو 7 اورو، انتما لي بري كتشوفوهم من التحت. انتما هاد لي غاتو فيه 6 ديال كاتو نتاع البتي ديجوني نتاع الفطور ديال الصباح زوين. راه 6 اورو 6 قدهم قداش راه زوينين، كل وحده فيها شي 400 غرام. دونك نتوما كتشوفوا المغازان. غادي ناخذ الصابون، خديت حويجات لان محيت الفيديوهات بزاف حيدتهم، يمكن غنحطهم لكم في هاد اليومين الجايين، يمكن ما غادي نمشي نصور من جديد. نسيي نصور بالتليفون الكبير باش يصور لي مزيان حيت هذا زربان. انا زربانه ديجا هو زربان. جيت البنات لهاد الصابون هذا داروا له لا بروموسيون كيكون فيه 43 بياس. حطو زعما لان عندهم واحد العاده هنا، عندنا اون كارت نتوما راه فيهم سميتو، عندنا اون كارت تقدي تاخدي منو تيبقاو لك فيها كيقول لك زعما هاد الحاجه غتاخديها غتخلصيها غير 20% وداك الشيء اخر غيبقى لك عندنا حتى تجي تقدى لا بروشين فوا غتقداي به. تقول لهم انا بغيت نحل داكشي اللي كاين في لاكارت تقداي به. دونك تيصدق واقيلا في شي 3 زورو ولا 2 اورو كتخباه هو راه كيدير 18 اورو ولا شنو ياك. صافي راه كاين حوايج اخرين، كاين خديت هذاك السوبلين كنزيد، واخا هذوك اللي دوزيت فيهم السوبلين فيهم كلشي، انا كنزيد كنبغي الحوايج نخرجهم فيهم النسمه زوينين. انتما كتشوفوا غنمشي معكم عند شي حاجه اخرى. Torade, 17,90 €, t'as vu? Beaucoup. Mais il n'est pas gratté ni rien du tout. Promotion. Bon, pour pas gratter, vous ne grattez pas. Alors, non. C'est pas grave. Moi, j'ai sorti un. J'ai sorti un et je vais travailler moi-même. J'ai fait un peu de photos. Je peux rentrer, non? Allez-y, je vous donne l'autorisation, madame. C'est gentil, merci. Je vous en prie, allez-y. Voilà les poissonnettes. Oui, les promotions. Le saumon, c'est combien? Ah oui, il est là-bas. D'accord, comme ça. انتوما راه حنا عندنا الحب في فرنسا راه غاليه، لي ساردين 5 اورو الكيلو، هادي راه 9 اورو ميرلون، ولكن انا ديت 3 كيلو ديال الدوراد. الصندوق فيه 3 كيلو ب 17 اورو زوين بيش، ولكن انا اللي غنعدلو 8 اورو. اسمو سي 8 اورو لا الكروفيت مسيو. Non, c'est 54 euros. Les moules 4 euros. Ça dure combien? Je peux mettre pour 2 mois que je mets ça ou je garde 2 jours? Je peux Alors, garder. ça, vous pouvez le garder 2 jours et après, vous pouvez mettre au congélateur. On peut mettre au congélateur Vous ça? pouvez, oui. Ah bon? Vous pouvez. Ah, j'ai des clients Comme qui ça, le font. vivant. Après, ouais, je vous assure. D'accord, J'ai des clients qui le font souvent. Après, c'est pas un truc à faire. d'accord. C'est pas à Je faire. veux les 500 grammes, s'il vous plaît. 550, bien sûr, madame. Vous voulez que je Et les crevettes, il y a les moins chers, c'est ça? Ça? Les moins chers, c'est celui qui est en promotion, c'est celui-là, madame. Et là-bas, les 9,90 petites. €. Là, c'est 7,90 €, mais elles sont toutes petites par rapport à celle-là. D'accord. Non, moi je voulais juste 7 euros, c'est là? Ah C'est oui. celle-là, 7,90 €. Ça, c'est 10 euros, on dit. Voilà, elles sont plus grosses et en promotion. D'accord. Là, c'est 8 euros, là, c'est 10 euros, je sais pas. J'ai encore les crevettes au frigidaire, je sais pas moi. Est-ce que j'ai Je pas vais vous donner déjà les 500 Ça, grammes de oui, moules. oui. D'accord, madame. ميرسي. انتما وريت لكم الحوت شي شويه البنات، وكاين الهي مصوبين عاود، وكاين الهي هذاك الشيء ديال الحوت كله. فوالا ها انتما تشوفوا. Et là c'est moins cher ou plus cher? Vous avez un peu de tout, madame. Là c'est combien le... Là, vous avez 2 kilos pour 13,90 €. Mais celle-là, vous savez, c'est lesquelles? C'est celle à 7,90 €. C'est la petite. Voilà. C'est les toutes Mais petites, le prix celles-là. pareil ou il a un petit peu en bas? Là, le prix, 13,90 €. 13 À peu euros. près la même chose. Mais là, 2 kilos. hein. Je prends Vous, ça. vous avez- Je prends C'est ça. comme vous voulez, il n'y a pas de souci, madame. Attendez, je vais vous aider. Je vais vous donner un sac. ولا البنات خديت 2 كيلو ديال لي كروفيت وخديت هاد الحوت الدوراد الرويال، هي هذيك البيضه انت وريتها لكم راه هي هذيك الكبيره البيضه 3 كيلو، وخديت لي كروفيت. انا ما كنبغيش. Voilà, bonjour, madame. سي جونتي ميرسي. Hop. J'ai rempli le chariot. Attention à vous. Ah, merci beaucoup. Je vous en prie, bonne journée. Ah, tu m'as donné les moules ou non? Ah
tu l'as oublié. 500 grammes. Merci. فوالا البنات، مبغيت ندير لا موزيك لا والو. هانتوما غتشوفوا داك لي بروموسيون، طون، لي فريت، لي شيبس، قلت لكم لي فريت، لي شيبس، المهم كلشي برودويات. هادشي دابا كيكون بروموسيون. هاد الكاطو راه قلت لكم 7 اورو، كاينه في واحد اللون اخر في الابيض، وكاينه في هاد المارون ديال الشوكولا. اوليو دو 11 اورو 15 حطوها غير ب 7 اورو. دابا انا داكشي اللي كنوري لكم غير لي برومو، اما المغازا داكشي اخر ما وريتوش لكم. يعني يناتو صور شي شويه ومازال ما حطيتهمش لان غيجي الفيديو طويل. سي غير ماذا بينا تشوفوا غير شي شويه. فوالا انا كنوري لكم داكشي. راه كاينه متي بو دو تو لي برودوي، داكشي ديال كولغات، داكشي ديال سينيال، داكشي ديال السنان حتى بروموسيون. غتاخدوا واقيلا الباكيه الكبيره غتصدق لكم في 2 اورو 50 لي 3 جو بونس. لا غتاخدوا 5 اورو يعني 6 اورو وحده غتاخدوها، وحده غراتويت، يعني بحال 3 اورو الوحده. فوالا بحال 3 اورو الوحده، يعني بحال 1 اورو الوحده. انا غير وحده. انا ملي كنديه لبلاد المكازا غير كنديه بحال بليزير، لان مع ترونسبور ما والو ما كيبقى فيه والو. تنعطيه ليهم ولا ما عرفت، المهم كنعطيه ليهم كنحسب له غير اونغو دو ترونسبور، وتتبقى لي 50 سنتيم من في 3. فوالا داكشي اللي كاين. دونك هانتوما البرودويات، حويجات زوينين. انا فين كنتقدا كنصور، ماشي كنصور عاد كنتقدا. انا جيت مزربه ما عنديش الوقت. كناخد ندير في الشاريو تنصور شي شويه وتنرون تليفون راه عندي في يديا تنهزو، وداك التليفون راه فيه وزاز وانا ماشيه معاه. فوالا دوك انتم البنات تشوفوا غادي نوري لكم شويه تقدي داكشي ما تقدي، غنوري لكم في الدار وغير جلسوا تفرجوا ان شاء الله. غادي يكون كلشي يدوز مزيان. هانتوما كتشوفوا ولا الحويجات 70%. هذا البنات فيه سباسون 10%. هذا كيصدق لك بشي 2 اورو. الفلوس كيبقاو لك في لاكارت، ولكن غتخلصي داك لاسوم الثمن تخلصيه، وداك الفلوس ما كيمشيولكش، تيبقاو لك عندهم. نهار اللي كتمشي تقدا بهم كيبقاو في لاكارت ياك، تسمى لاكارت فيديليتي. وصافي. انا خديت داك الصابون، خديت 6 شويه غنديه داري في البلاد، شويه غنديه هنايا مع الوقت ان شاء الله، لان كاين لي موسيني بزاف. كثرت معيشين ديال الناس ما ندير لهم الصابون لي دوزيت، لان في البلاد كاين كيكون غالي ولا ما عرفت. دونك ندير لهم هذا عاوتاني حتى هو فيه بروموسيون، ولكن انا خديت غير وحده نسيت ما عقلتش. 70% فيه حتى هو فيه كاع. كاين بزاف ديال الشامبوان، كاين بزاف ديال لي كريم، كاين بزاف ديال جيل دو دوش، كاين بوكو دو شوز اللي فيهم لي بروموسيون. زعما غير تبعوا تشوفوا. من بعد غنمشي عند الحوت وتشوفوني كناخد الحوت ياك ان شاء الله يا سيدي ربي. هاد لي شامبوان البنات زوينين. الانسان اللي كتكون عنده لا بيليك، اللي كتكون عنده داك الكزيمه في الراس، فيه الدواء وفيه كل شيء. واحد السيده كانت عندها ليكزيما ما خلات بو ديرماتو، ملي خداتهم عندي جات رجعت جملته كله. قالت لي رائع رائع داك الشامبوان. قالت لي الراس ديالها ولا برا والله. وانا دابا غير خديت للدار وصافي. مي ابري مع الوقت دابا عاد شويه عيانه مريضه بلوطار ان شاء الله. فوالا نشوف واش غادي ناخذ ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. لكم هاد لي كوبيطه البنات فيها 2 كيلو، فيها 2 كيلو تدير واحد وقيله شي 13 اورو 13 اورو 14 اورو 14 اورو. هانتوما زوينه مويه، ماشي صغيره ماشي كبيره، مويه باش تقشروها ديروا بها داكشي اللي بغيتو تربطوا لي، يعني الستيله اللي. وهاد الحوت البنات صندوق، ولكن راه زوين ما شاء الله. الصندوق انتما تشوفوا راه الدوغاد فيها 3 كيلو 18 اورو، تيطيحوا 6 اورو الكيلو. انا غير بغيت نوري لكم باش تعرفوا بارابور، حيت انا ملي كنمشي شي مكان كنبغي نشوف لي بري. الرساله ديال البنات كتبدا 90 سنتيم. هذا راه 2 اورو فيه 5 كرواسون 3 اورو 2 اورو 99 3 اورو. وهاد لورونجي البنات فيه 3 كيلو ديال العصير، الله اعلم 1 اورو 60 ولا 1 اورو 80 ما عقلتش. وهاد الليمون وقيله 3 اورو 2 كيلو تري فري. وهذا البنات لي كاروت 3 كيلو باش تعرفوا الاثمن وصافي. زعما 3 كيلو ديال لي كاروت خديتو ب 1 اورو 20 ولا 1 اورو 30. هادي البنات وقيله شي 3 اورو ولا 2 اورو ما عقلتش. هادي نموت عليها
ياك ديال لي كروفيت زوينه. ودانون هذا وقيله 3 زورو، هذا وقيله 3 زورو كيك شوز. هذا البنات فيه البروموسيون تيحط 2 اورو الوحده. وهذا فرomage فري ما فيه الزيرو ما فيهش تاع كراس. وهذا البابي دلا تواليت اللي دابا هادشي كل بروموسيون راه فيه 36 يعني غير ب 5 اورو ميم با 6 اورو ياك فيه 32. ملي كيكون بروموسيون البنات فرنسا فيها رخا حتى في الماكله وسي. فوالا هانتوما تشوفوا هادي دابا غناخد هذا باش نكونجليهم وكلشي عاد نرجع مع الاخرين. انا غنوري لكم هادشي ديال الكونجلي هو كيتسهل علينا في فرنسا. اومو خلي زيتون كدير 1 اورو كلك شوز. اللوبيا كدير شي 1 اورو كندير 3 اورو. وهادو كيديروا 3 اورو كلك شوز. وانا اليوم جبتها ماشي ب 5 اورو كلك شوز لي جوج فيها بروموسيون. والقرقع جبت القرقع معايا جبت هذا عندي كاين. وجبت هذاك وجبت هذاك ليمون 5 كيلو كتحليل. هادو غنمشي نكونجليهم دابا. وجبت الشامبان فيه كلشي فيه الصلده البنات غادي نتقدى مازال البلاد. هذا البنات الصابون هذا جبتو غنديه شويه للبلاد شويه هنا يعني كيدير شي 24 اورو الوحده وكينقصوا لك تيخليو لك غير شي 3 زورو ولا شنو. ولكن تيبقاو عندهم الفلوس تمشي تقضاي بهم ابري كتبقاو في لاكارت من بعد دوك الفلوس اللي كيبقاو تما كتمشي تقضاي بهم من طخوا. هذا زوين البنات شتو فيه كلشي. وهذا جوج ب 3 زورو 1 اورو 50 الواحد. وهذا والله البنات ما عرفت الجوج شحال ما عرفت ولكن راه رخيص عرفت راه رخيص. وهذا والله ما عرفت حتى هذا رخيص. هذا الطون حتى هو كيطلع بشي 1 اورو طون الوحده ولا 1 اورو 20 ياك. هذا عاوتاني حتى هو رخيص. وهذا البنات كندي به حتى للبلاد. هذا ولا ديتي مع هذا تيطلع لك بشي 2 اورو لان كيبقاو الفلوس عندهم. كاين واحد نوع اخر تيطلع 2 اورو 50 هذا كان فيه البروموسيون. فوالا صافي. وجبت هذا البيت جبت غير شويه ومازال عندي الحوايج ما غاديش نقدر نصورهم لكم بزاف. غنمشي نكونجلي هادشي كلشي وعدل هادشي كلشي. وعندي الحوته باش اللي وليتهم لكم قبايل. وكاين الحوايج ديال اكسيون غنصورهم لكم في القناه الاخرى ياك. يلا بسلام عليكم. ما تنساوش لي لايك البنات عافاكم. فوالا داكشي اللي بغيت نقول لكم. الروينه عندي هنايا السيكان في الارض غادي نمشي نجمع هادشي.